عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة جايلكم بحاجة جديدة اول مرة اطلع بيها يعني. انا دلوقتي في الاسكندرية. رحت اصيف في اسكندرية انا وعيلتي وكده. رحنا من امبارح. كنا لسه واصلين امبارح يعني. بس الصراحه الميه امبارح ما كانتش حلوه، فانا ما حبيتش اصور لكم الميه مش حلوه. النهارده الميه جميله وصافيه. انا في شط اللي هو بتاع العجمي في طاش، اكيد طبعا اللي في اسكندريه عارفينه كلهم. ويوم جميل قضيناه بصراحه، تحفه جدا. طبعا بقى بحر اسكندريه وهواء جميل، ومع مكه كمان اول مره تروح تصيف وتنزل البحر كمان، فحاجه جميله جدا يعني. يا رب يكون فيديو صغير كده ويعجبكم وانا قلت لازم اوريكم، يعني انا فرحانه ان انا جيت وكده وجيت اتفسح ونغير جو، فحبيت اوريكم معانا ونشوف الجو عامل ازاي والاخبار ايه. واللي حد عايز اي حاجه في اسكندريه عايز يشوفها يا ريت تقولوا لي في الكومنتات وانا هقول لكم ان شاء الله. انا لسه قاعده كمان 3 ايام. يلا لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناه لاول مره تشوف قناتي، والسلام عليكم ورحمه الله.